كاينة واحد الفكرة غريبة ولكن تتشد الانتباه بزاف. واش الجهل اللي ديما تنعتبروه ضعف يكون قوة؟ كيفاش واحد ما عارفش يقدر يكون فحال ولا حسن من واحد عارف كل شيء؟ واش ممكن ما تعرفش وتهنى؟ السلام عليكم. شوفوا معايا الواقع، الناس اللي تعرفوا بزاف وتعرفوا حتى المشاكل بزاف، تعرفوا التفاصيل، يعرفوا الكوارث، يعرفوا آراء الناس، تعرفوا كل شيء. شنو هي النتيجة ديالهم؟ هي التوتر والقلق والصراع الداخلي والحيرة. دايما حاير حاير، ما يقدرش يثبت على رأيه. في المقابل واحد عايش بسيط، ما تيتبع الاخبارات، لا ما يقرا كومونتيرات، ما يهاوشوه ما يتهاوش باراء الناس، تينعس مرتاح وعيش هاني. هذه هي القوه اللي تتجي من الجهل، تتسمى الجهل الانتقائي. ماشي الجهل اللي كيخليك غافل، ولكن الجهل اللي تتختار به ما شنو اللي ما محتاجش تعرف. وطبعًا ماشي كل الجهل قوة. الجهل اللي يتبنى على الكسل، الجهل اللي تيبعدك على الحقيقة، الجهل اللي تيحولك للوهم أو غرور، الجهل الخطر هو اللي تيصنع هادوك الجهلاء المتعجرفين. ولكن الجهل اللي تحمي به راسك من التشتت، اللي كتحيد به السموم الفكرية، واللي كيعطيك راحة البال وسط الزحام، هذا هو الجهل. فحال الصمت، ما تتشوفوش ولكن فيه الحكمة. في زمن السرعة والمعلومات الزائدة ممكن تكون أقوى فاش تتختار أشنو ما تعرفش، فاش تتعيش ببساطة وتركز على حياتك وتخلي الضجيج ديال العالم على جنب. الجهل في هذا المعنى ماشي الضعف، بل نوع من القوة الروحية، تخليك تكون إنسان مرتاح مركز وساكن من الداخل.